ويا السلام عليكم ورحمة الله، معاكم زيكا. وفي حبة أخبار شائعة كده اليومين دول. أول خبر معانا وهو إن دوناروما ماشي من باريس سان جيرمان. فالسؤال هنا، هل دوناروما غبي؟ فأقول لك والله هو مش غبي، بس هو غبي جدا. هتقول لي ليه بس عمال تشتم في الناس كده مستبح وعمال تشتم في الناس؟ أقول لك والله واحد زي دوناروما دوت شاف بعينه، يعني هو ما كانش في نادي تاني. كيليان امبابي كان راكب نادي باريس سان جيرمان ومتحكم في كل شيء، سواء في الراتب، سواء في اللعيبه اللي هو عايز يجيبها، سواء في اللعيبه اللي هو عايز يمشيها، كل حاجه. في الاخر اول ما جه لويس انريكي وبص له كده قال له بقول لك ايه، انت بتاخد راتب زياده، انت ما بتدافعش زي ما انا عاوز، انت نجم كبير وكل حاجه، احسن لاعب في العالم، ولكن انت يعني مش من اللعيبه اللي انا عاوزها. بقول لك ايه، انت مصدعني معاك، اتكل على الله. فالراجل مشى كيليان امبابي احسن لاعب في العالم عشان هو مش على هواه، مش بيدافع كويس. لويس انريكي حط نظام ان الفرقه كلها والنادي فوق اي لاعب، دي اول حاجه. وحط بقى سلم رواتب، عمل حبه تعديلات كده، وفي الاخر بالتعديلات دي راح جاب بيها دوري الابطال اللي النادي دوت كان بيحبى عليه تقريبا من 14 سنه. تمام. انت بقى عايز تركب فوق التعديلات ديت، بتاخد 10 مليون وفي حاجه اسمها سلم رواتب. امين يابا. انت قلت انا هكسر سلم الرواتب دوت عشان انا حارس فشيخ مفيش من دين اتنين، وهاخد بدل 10 مليون 15 مليون. اما الراجل قال لك اتكل على الله، اديك اتكلت على الله. نبك ايه بقى؟ نبك ايه؟ طب وبص بقى الانقح، يعني هو قال لك اتكل على الله وهجيب حارس جامد فشخ وحارس اصغر منك، حارس عنده 22 سنه او 23 سنه. الانقح بقى بيقول ايه؟ بيقول لك ان مفيش نادي اصلا عايزك. ازاي يا عم؟ دوناروما وجامد. مثلا لو دخلنا على الدوري الانجليزي فالسيتي جاب بدل الحارس اتنين، وفي حارس اخد رقم واحد يعني هيبقى الاساسي اللي هو جيمس ترافورد، وجاب البديل بتاعه. تيجي مثلا في نفس الدوري الانجليزي في تشيلسي، مفيش حد برضه عايزك في تشيلسي. الحارس بتاع تشيلسي عمل كاس عالم فشيخ، فالراجل قال لك خلاص انت تمام، انت اساسي معانا يا باشا. تيجي عند مانشستر يونايتد، والله مانشستر يونايتد محترمه عنانا ولا لا، بس هي لحد دلوقتي ممشيه حالها بيه. طب ماشي. مين تاني في الدوري الانجليزي؟ مفيش. طب ماشي، هتسيب الدوري الانجليزي خالص، هتخش على الدوري الالماني. بايرن عندها نوير وعندها حارس بديل، يعني مقفوله. نسيب الدوري الالماني، نخش على الدوري الايطالي. ها اعملها بقى وارجع لانتر ميلان. يعني لعيبه كتير قوي كانت بتسيب الميلان وتروح لانتر ميلان او العكس، يعني هي الحوار دوت معروف في ايطاليا. ارجع بقى لانتر ميلان. انتر ميلان هتديك كام؟ يعني انتر ميلان لو اديتك 3 4 5 مليون تبقى هي كده بهوقت معاك. تدي لك يا عم اعلى مرتب في الفرقه، تدي لك يا عم 6 مليون. ها انت بتاخد مع باريس 10 مليون. فالدوري الايطالي برضو بقى لشق. تدور في انهي فرقه هتستحملك بالراتب اللي انت بتقول عليه ده؟ مفيش غير فرقه واحده بس اللي عايزاك، وهي الدوري التركي ان شاء الله، اللي هو جلطة سراي، اللي هو انا بعدت قوي، وبرضه مش هتدي لك ال 15 مليون اللي انت عايزها. باريس سان جيرمان جاب حارس وقال لك الحارس دوت هيبقى الاول، وانت هتلعب بديل لحد اما السنه بتاعتك الاخيره تخلص وتتكل على الله. فانت جيت تلعبها بالساعه متردد في وشك، فشختك قتلتك. انا زعلان عليك يا صاحبي، وزعلان على اللي انت عملته في نفسك واللي حصل لك. يعني خلينا برضه مع باريس سان جيرمان. وتاني خبر ان باريس سان جيرمان اتغرمت 100,000 يورو. ليه بقى اتغرمت 100,000 يورو؟ لان الجماهير بتاعتها بتعمل حبه شغب في المدرجات. اللي هو حصل فين الكلام ده يا ريس؟ حصل في نهائي دوري الابطال قدام انتر ميلان. اما بقى بص الشغب ان هم رفعوا ان هم بيدعموا غزه، فاللي هو حاجه قله اصل. والله لفته حلوه جدا من باريس سان جيرمان ان هي برضه مصممه ان هي تدعم غزه. لفته حلوه من ناصر الخليفي ان الراجل دوت وانا ارتلس يعني ادعمه وانا هدفع. طيب دي الاخبار اللي كانت في الدوري الفرنسي. الخبر الثالث معانا وهو في الدوري الانجليزي، واكشلي هو مش خبر، هي في مصيبه هتحل علينا من مانشستر سيتي. مانشستر سيتي حتى الان عملت 6 صفقات، و6 صفقات من العيار التقيل. اول حاجه جابت تيجاني، الراجل دوت خط نص جامد فشخ. تاني حاجه جابت شرقي، الراجل ده برده خط نص هجومي جامد فشخ. تالت حاجه جابت باك شمال والمركز دوت كان ضعيف عندها، جابت نوري، الواد ده جامد فشخ. رابع وخامس لعيبه جابت 2 حراس، والسادس انا ناسيه الصراحه. مانشستر سيتي السيزون الجاي اللي هو خلاص هيبتدي كمان اسبوع او اسبوعين بالكتير هتبقى مرعبه. ربنا يستر على بيب جوارديولا ما بيعمل له ايه فرقه جديده. هو كده حرفيا عمل فرقه جديده، جاب 6 لعيبه، 4 لعيبه في الانتقالات الشتويه من 6 شهور، يعني كده جاب فرقه جديده. يلا بينا نلعب مع اوروبا. اما رابع حاجه بقى في ان لويس دياز ساب ليفربول وراح البايرن. ليه؟ هقول لك ليه، وناس كتير هاجمتني اما قلت ليه قبل كده، ولكن هقولها لك تاني برضه عشان انا ما بحرمش. بص يا باشا، ليفربول السنه اللي فاتت كانت فرقه جامده فشخ وحققت الدوري، يعني اللي هو اعمل اكتر من كده ايه؟ انا حققت الدوري. اما بقى بخصوص الابطال فانا جبت 6 لعيبه وهنافس على ابطال السنه الجايه وممكن كمان احققه. فانت يا باشا بتسيب الفرقه ليه؟ انا هقول لك وانت احكم. الراجل كان بياخد 51,000 جنيه استرليني في الاسبوع مع ليفربول، دلوقتي بياخد كام مع بايرن ميونخ؟ 245,000. الرقم تقريبا اتضرب في 4. صباح الفل، انتوا بتقولوا ايه؟
يعني في السنه كده شاكي براكب كان بياخد مع ليفربول 3 مليون، دلوقتي مع بايرن ميونخ بياخد 13 مليون و100 الف. هتقول لي بقى يا ليفربول ويول نيفر ووك الون والكلام اللي ما بياكلش عيش دوت. يا باشا سلام يا باشا، تخيل كده انت تبقى قاعد كده في مكتبك ولا في شغلك وشيء بتاخد 10000 جنيه، فجاه جه واحد بيقول لك بص تعالى وانا هديك 40000 جنيه. هتقول له بقول لك ايه سلام، هتقول لهم كده هتسيب المكتب حالا، ابوك على اللي جابوك هتسيبها تولع تخرب يا باشا. الفلوس المصلحه اللي بينافس عليه هنا هينافس عليه هنا. الراجل هنا بينافس على الدوري الانجليزي، الراجل هنا هياخد الدوري الالماني، الراجل هنا بينافس على دوري الابطال، هنا بينافس على دوري الابطال. فيعني الراجل اللي عمل انتقال صحيح في وقت صحيح من حياته، الراجل تقريبا 28 سنه يلعب له 5 مواسم مثلا في بايرن ميونخ، هيجمع له خميره حلوه بدل ما هو قاعد هناك في ليفربول ما المصلحه مش نافعه، مش ماشيه معاه. اما الخبر الخامس والاخير فان ميسي هيجدد عقده مع انتر ميامي لمده 3 سنين لحد 2028. 28 يعني ميسي بقى عنده 41 سنه، يعني احنا خلاص احنا كلنا كبرنا. يعني ميسي كبر طبعا حاجه تحزن، وكريستيانو برضه عدى ال 40 وانت كبرت يا حبيب قلبي. ولكن ميسي ممكن يفسخ العقد بعد نهايه كاس العالم، ميسي او انتر ميامي اي حد يا جدعان عايز يفسخ العقد ممكن يفسخه عادي. الشاهد هنا ان ميسي كبر وكريستيانو كبر وحضرتك كبرت، فانا بقول لك الكلام دوت ليا وليك، وليا قبل ما اقوله ليك يا باشا روح اعمل اي حاجه في حياتك مفيده. يعني السنه دي مثلا احنا في شهر 8، شوف لك اي حاجه اعملها قبل ما السنه تخلص، يعني حسس نفسك ان انت عملت حاجه. والله بنصحني قبل ما بنصحكم. لو وصلت لحد هنا فاحب اقول لك شكرا. ما تنساش تعمل لي لايك وتعمل لي فولو وتشير مع اصحابك بقى. ها